اكو مثل يقول لي الدولة هي تقول احنا بحاجتنا، هذا مثل اللي يقول انا احبك واريدك وتقول له تعال اخطبني، يقول له لا ما اجي بعدين، ادري لا انا انت تقول له انا اريدك وبحاجتك. انا اضرب لك مثال استاذ ليث عن محافظة المثنى. احنا محافظة المثنى نختلف، هم ممتازين بشيء ما شاء الله تحت خط الفقر. هاي المثنى بها 6000 محاضر، كتاب صريح، واعتقد مر امام سيادة النائب عدي عواد اذا يسمعني، كتاب المحاضرين مال المثنى، احنا عددنا 6000. اذا اعلنوا 6000 اضراب يتم غلق 150 مدرسه. تحبون تاكدون هذا الكتاب ناشره سيادة المحافظ بصفحته، يعني غلق 150 مدرسه. هنا اليوم احنا 3 ايام، اليوم ازودك بصور استاذ ليث، ويا ريت يوصل الرئيس الوزراء، طلاب الحقوني للاعتصام، الله شاهد، يعني الطلاب الحقوني للاعتصام، لان ماكو المدارس 150 مدرسه انغلقت بالكامل يعني.